أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. تنبهوا أيها الأحبة إلى ملاحظة مهمة. الواو المادية مستفلة، وبالتالي في هذا الموضع الواو لا تتبع ما قبلها في التفخيم والترقيق. أما الألف فالصحيح فيها كما قال الإمام الجزري في النشر، فالصحيح فيها أنها لا توصف بتفخيم ولا ترقيق، بل تتبع ما قبلها تفخيما وترقيقا. لذا من الخطأ حين ننطق كلمة البروج أن نفخم الواو المادية هنا، فمن الخطأ أن نقول البرو فتفخم الواو، وإنما فقط نفخم الراء لكونها مضمومة ثم ننتقل إلى واو مرققة، رو رو، ولا أقول رو رو رو. واضح يا إخوة الصوت؟ فتنبهوا أن لا ينتقل هذا التفخيم إلى حرف الواو. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. واليوم الموعود. من الأخطاء الدارجة في أداء حروف القلقلة إنهاؤها بهمز، فلا نقول الموعود د د، لا نجعل بعدها همزة. أد أد، الموعود. الموعود. وشاهد ومشهود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. قتل أصحاب الأخدود. ملاحظتان أيها الأحبة. الأولى في التاء، فالتاء صفة الهمس فيها صفة لازمة، وبالتالي لا تنفك عن الحرف بأي حال من الأحوال. فمن الخطأ أن نقول قوتي تي تي من غير همس، لكن هذا الهمس لا نبالغ فيه، لا نبالغ في همس التاء المتحركة. فإذا ما وجدنا كما في بعض اللهجات الدارجة في نطقهم الدارج يزيدون في همس الكاف والتاء، فنقول للطالب لا تبالغ في همسها، لأن الحرف إذا كان ساكنا فهو أوضح ما يكون صفة ومخرجا، ولكنه إن كان متحركا، إذ الحروف إن تكن محركة يشركها مخرج أصل الحركة. إذا نتنبه لهذا الأمر الأول، التاء لا بد من همسها، ولكن لا يكون هذا الهمس كما يكون في الساكن. إذا التاء المتحركة صفة الهمس فيها لازمة، فلا بد من وجود الهمس في التاء سواء كانت ساكنة أو متحركة، ولكن الحرف إذا كان ساكنا فهو أوضح ما يكون صفة ومخرجا. الأمر الثاني أن نخلص الحرف المفخم من المرقق، فلا نقول أص أص، وإنما نقول ص أص أص، ننتقل من المرقق إلى المفخم. فتنبهوا إلى هذا، نقرأها مرة ثانية. قتل أصحاب الأخدود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. هنا يا إخوة لا حاجة للعودة إلى مخرج العين باعتباره من الحلق، فلا نقول قعو قعو. لماذا هذا الفراغ الزمني؟ العين حرف يخرج من الحلق، من وسط الحلق، فلا حاجة للرجوع إذ إنه ليس بحرف طرفي. إذن نقرأها بهذه الكيفية:
إذ هم عليها قعود. إذن يستمر الضم. قعود. إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون. تنبهوا، لا نقول يف، لا ننفخ الخدين في نطق حرف الفاء، بل نعتمد على مخرج الحرف في التصويت لصوته. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض. الذي له ملك السماوات والأرض. في نطق كلمة الأرض عند الوقف عليها ننتبه إلى أمرين. الأمر الأول الحذر من تفخيم الهمزة، فلا أقول الأرض وإنما الآ. الأمر الثاني الانتباه إلى زمن الراء والضاد. الانتباه إلى زمن الراء والضاد. را ثم كما نبهنا في الدروس النظرية إلى الإتيان بصفة الاستطالة للضاد، فنتدرب على الوقف على كلمة الأرض. الأرض الذي له ملك السماوات والأرض. الذي له ملك السماوات والأرض. والله على كل شيء شهيد. والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم. لاحظوا إلى الواو العاطفة لا بد من ضم الشفتين عندها. فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ذلك الفوز الكبير. ذلك الفوز الكبير. إن بطش، لاحظوا إلى صوت الباء أيها الأحبة، لا نقول بطو لمجاورتها المفخم،
بل نخلص التفخيم من الترقيق. إن بط إن بطش ربك لشديد. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود. وهو الغفور الودود. وهو، تنبهوا إلى ضم الهاء هنا، ونقول وهو الغفور، تنبهوا إلى إتمام الحركة، إلى إتمام الضم هنا. وهو الغفور الودود. وهو الغفور الودود. ذو العرش المجيد. ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود. هل أتاك حديث الجنود. فرعون وثمود. فرعون وثمود. بل الذين كفروا في تكذيب. بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد. بل هو قرآن مجيد. في لوح محفوظ. في لوح محفوظ.